Alors, gestion du personnel, l'entretien. C'est la communication orale entre deux personnes ou plusieurs pour l'échange des informations sur un sujet. l'entretien هو واحد الحوار كيكون ما بين جوج الناس او الاكثر. الهدف ديالها هو تبادل ديال الافكار وتبادل ديال المعلومات على واحد الموضوع. يقدر يكون محدد او لا يقدر يكون موضوع عام بصفة عامة. حيت فاش كتمشي دوز لونتروتيان ما كدوزش اونتروتيان فواحد السوجي اللي هو بريسيزي. ما كيسولكش فقط على شي حويجات اللي كيكونوا محدده. يقدر يسولك في الدومين ديالك، باغ اكزومبل ريزو يسولك في الريزو، جيستيون يسولك في الجيستيون، و ابري يدوز لك دي كيستيون اللي بحال شكل ثقافه عامه اللي ما عندهمش اصلا علاقه بالدومين. وفي هذا الفيديو هذا نعاود لكم تجربتي الخاصه، ولكن قبل ما نعاود تنسالي بعد الشرح ديال لي تيب دونتروتيان. كاين بزاف ديال لي تيب ديال لونتروتيان وغنشوفو منهم ربعة. اول entretien كاين entretien d'information, c'est la transmission des informations et discussion des résultats obtenus ou fixation des objectifs ou bien trouver une solution relative à un problème. entretien d'information غالبا كيكون اجتماع ولا entretien ديال لي بيرسونيل ديال الشركة باش كيتبادلوا المعلومات وكيتحاوروا على الريزولطا وعلى لي زوبجيكتيف اللي فيكساو والغياليزاسيون ديال هاد لوبجيكتيف، واش قربوا يغياليزيوها او لا ديباساو لوبجيكتيف او لا مازال ما وصلوش حتى لا سوي ديالو. وبطبيعة الحال في حالة ما الا طرا شي مشكل كيديروا واحد لونتروتيان باش كيحاولوا يحلوا هذاك المشكل وسط الشركة. هذا كيتسمى entretien d'information. كاين entretien d'évaluation وهو l'entretien اللي كندوزو باش نخدمو. Il s'agit d'un entretien pour le but de comparer, estimer de la personne entretenue. هاد l'entretien هذا d'évaluation واحد l'entretien كنديروه باش كنيفاليو كنقدرو هداك الشخص واش كابابل انه يدير هذيك الخدمة اللي حنا عيطنا ليه عليها او لا. عندنا entretien de prospection et négociation، وغالبا هاد l'entretien كيديروه الناس لي كوميرسيال. الناس لي كوميرسيال كيبغيو يروجوا لي برودوي ديالهم كيمشيو لي سوسيتي وكيديروا entretien de prospection négociation. انهم كيقدموا البرودوي ديالهم، كيحاولوا يعطيو الحوايج اللي بوزيتيف على البرودوي ديالهم وعلى لي زافونتاج ديال ديك الشركه، وبانها كدير فاسيليتي دو بايمون. يعني كيحاول ما امكن يذكر الايجابيات ديال داك البرودوي وديال الشركه باش يقنع داك الشخص او ياثر على داك الشخص انه يشري داك البرودوي واكسبتي هذيك البروبوزيسيون. كيتسمى كذلك entretien commercial. وعندنا entretien DD est un entretien qui permet de conseiller, orienter et soutenir une personne ou plusieurs. والentretien ديالي هو واحد l'entretien كيتدار باش كنوجهو اولا كنساعدو شخص اولا اشخاص. وهاد l'entretien كيديروه بالضبط الاطباء ماشي بالضبط ولكن كيديروه بزاف ديال الناس من بينهم البسيكولوج كيجي عنده المريض كيجلس عنده كيبقى يعاود ليه. علاش كيعاود ليه باش هذاك البسيكولوج يعاون هذاك المريض وي اورينتيه شنو دير شنو ما ديرش، وكي سوتوني كيشجعو كيدعمو كيعاونو نفسيا انه قادر انه يدير ديك الحاجه. باغ اكزومبل كاين اللي ما تيقش في راسو كيمشي عند بسيكولوج، وداك البسيكولوج كيحاول انه يلعب على نفسيته باش انه يموتيفي ويخرج من هذاك الانغلاق اللي هو عليه وكيدعمو ويعاونو. وهاد القضيه اللي غادي نقول دابا ما كايناش في المغرب ولكن كاينين في الدول الاوروبيه والامريكيه بطبيعه الحال. الناس كيتحدوا مثلا الناس اللي عندهم ادمان مخدرات او لا اي حاجه كيتحدوا كيتجمعوا بيناتهم، ماشي بالضروره ادمان ولكن اي مشكل اي واحد عنده مشاكل كيدخل واحد الجروب كيديروا كرسي على شكل دائره وديما كينوض واحد فيهم كيهضر كيعاود على قصة حياته شنو المشكل ديالو كيفاش طرا حتى تحط في داك المشكل، المعاناة اللي عانى، والناس كيسمعوا لهذيك القصة
كاين ناس اللي في هادوك الناس اللي جالسين اللي القصه ديالو قدام القصه ديال هذاك الشخص اللي كيروي ما ساويه والو، كيولي كيحس بالراحه، كيرتاح نفسيا، كيقول شوف هاد السيد شنو داز عليه وانا اللي داز عليا غير شويه، ومتاثر بزاف وساخط وما حاملش الوضعيه ديالي. يعني كيولي كيحمد الله، ونفسيته كتولي كتحسن. يعني عالج، يعني في هاد الجروب هذا كنعالجوا الالم بالالم. فهمتوني؟ دابا غنكون ساليت لونتروتيان وغندخل في حوايج اخرين اللي غادي نهضر، المهم كثقافة عامة، ونقول الرأي ديالي فيها، ما ربما نفيد ناس اخرين. في لونتروتيان اون جينيرال كاينين ناس اللي كيجيو كيدوزو دي زونتروتيان، وغنهضر معاكم بحال خوكم صديقكم، اعتبروني اللي بغيتو تعتبروني. كاين ناس كيجيو كيدوزو دي زونتروتيان وكيكونوا ما تايقينش في راسهم، لدرجة انه كيهضر وكيترعد، لدرجة انه كيهضر ومزنق بحال خايف انك تاكلو. وما كنلومهمش وما غاديش نلومهم، وحتى انا كنت واحد منهم، والحمد لله ما بقيتش. ونقدر نقول لكم السبب علاش ما بقيتش، وممكن انه يعاونكم. بزاف ديال الناس ما كاسبينش الثقه في نفسهم. هذه الاولى، كيمشي كيدوز اونتروتيان كيهضر وهو حشمان كيقول يا ربي ما بقيتش باغي نخدم، غير خرجني من هاد السيتوياسيون اللي انا فيها، بغيت نرتاح. كيكون محطوط في واحد الموقف كيقول يا ربي تشق الارض وتبلعني، وكيقول بناقص من هاد الخدمه، يا ربي غير صافي سير بهاد لونتروتيان هذا، بغيت نسالي نمشي في حالتي، ما عندي ما ندير بشي خدمه. السبب راجع للتربيه. ان الدري فاش كيكون صغير، المهم كاملين كبرنا هكا، كيكون في جالس مثلا مع عائلته، ناس كبار، خوالو، عمامو، كيكونوا كيهضروا، كيقول حتى هو شي حاجه، كيقول الراي ديالو، كيقولوا ليه اسكت انت مازال صغير، اسكت انت ما تقولش هكا. منين كيكونوا الكبار كيهضروا الصغار كيسكتوا، صافي هاد الافكار كيبداو يترسخوا ليه في دماغه، لدرجه انه فاش كيكون شي اجتماع عائلي ولا ضياف ولا شي حاجه، كتلقى اي واحد كيدخل كيسد عليه في بيته، حتى باش انه يدخل ويسلم على الناس الى اخره. شحال من واحد فينا اولا في عائلتكم كتلقاه ما حاملش الضياف، وحتى فاش كيجيو الضياف كيتخشى في بيته كيسد عليه، ما كيبغيش حتى يخرج يسلم عليهم، وكتجيه قاصحه انه يسلم عليهم. علاش؟ لان هذا هو السبب. وبزاف ديال العوامل الاخرين في التربيه، كتكون كتهضر وكتكون اكتيف، وكيبقاو يقولوك اسكت ولا نجيب لك بوعو، اسكت، وكيبقاو يخلعوا فيك حتى كيتركب فيك هذاك الخوف. اسكت ولا نجيب لك بوليسي، اسكت ولا نجيب لك أه جو سي با شي واحد بوعو يقطع لك ودنيك، المهم اي حاجه. الدري من الصغر نجيب لك المدير يغوت عليك يضربك، نعيط لك على الاستاذه ديالك ضربك. فهمتيني؟ بزاف ديال الحوايج كيولي هذاك الدري مركب فيه الخوف، كيخاف من الاستاذه، كيخاف من البوليسي، كيخاف من بوعو اللي ما كاينش، كيولي يخاف من خياله، كيولي يخاف من الظلام، كاين اللي عنده فوبيا من الظلام، كاين اللي عنده فوبيا انه يخرج بوحده. بزاف ديال الحوايج، وما كنلومهمش، ولكن كنلوم والديهم على التربيه، على المجتمع اللي كبرنا فيه. فريمون هادشي كيضرني في خاطري، والله قاسم دابا كنهضر معاكم وانا متحسر. وهادشي كاين شحال من واحد غيسمع الفيديو ديالي غيشوف راسو كاين من بين السطور، من بين هاد الكلمات اللي انا قلت، غيشوف راسو تماك. الحل اللي نقدر نعطيكم، اول حاجه مثلا انت كنتي داير واحد الدومين، واحد التخصص، خصك تكون فاهمه، خصك تكون ضابطه، ماشي ضابطه 100% حيت ما كاينش شي واحد كيعرف كل شيء، ولكن او موان لا باز يكون عندك، حيت ملي كتكون عارف الدومين ديالك كتكتسب واحد الثقه في النفس. هذه اول حاجه. ثاني حاجه خصك تعرف المشكل فين. انت حشمان، حشمان، المشكل فين؟ المشكل فيك. وما تلومش راسك، ما تقولش لا وانا انا ما انا فاشل، انا ما نصلح لوالو، انا
انا ما عمرني ما نطفرو كاع لي زونتروتيان، ما نقدرش ندوزهم. كاين اللي ما كيبوستوليش اصلا، علاش؟ لانه خايف من ديك اللحظه ديال لونتروتيان، ما خايف يتحط في داك الموقف. كاين اللي كيهضر وكيتمتم الهضره ما كتبغيش تخرج ليه، بحال هذاك خونا غياكلو. اول حاجه ضبط الدومين ديالك. تاني حاجه المشكل فيك، ديما رجع المشكل ليك انت، المشكل فيك، وما كاينش اللي غيعاونك تحلو من غير راسك. جوج حوايج خاصك ديرهم في بالك: المشكل فيك، وما تلومش راسك، لان ماشي انت ماشي انت السبب. لان التربيه من والدينا والعائله اللي دايره بينا والانتوراج ديالنا هو السبب، هو اللي انفلونس عليك باش انك تكون هكا. لانك الا رديتي اللومه المشكل لراسك مزيان غتلقى الحل، ولكن ما تلومش راسك، حيت الا لمتي راسك غتزيد تكفاس حالتك. ثق في راسك. المشكل فيك، واخا خصني نحلو. باش نحلو اول حاجه خصني نميتريزي الدومين ديالي، باش حتى ملي كتمشي دوز اونتروتيان كتكون صافي عارف الدومين ديالك. ملي ما كتخافش فاش يسولك شي سؤال في الدومين ديالك، كتكون مرتاح من داك الكوتي. كتولي خايف من انه يسولك في حوايج اخرين. هادوك الحوايج اخرين غادي نلجؤوا ليها كيفاش تسلك راسك. اول حاجه غتخيل في بالك ان داك السيد اللي تماك، هادوك لي كيسيون اللي كيطرحهم عليك هو اصلا حافظهم بكثرة ما كيدوز لي زونتروتيان، هو حافظهم. فهمتي؟ تاني حاجه، حتى هو بشر بحالك بحالو. حتى هو كان دري صغير، حتى هو كبر في عقد نفسيه، حتى هو كان حشومي، حتى هو غير ربي سهل عليه في ديك الخدمه وما عشش فيها. خدا واحد ليكسبيريونس بكثرة المعاوده، وكسب واحد الثقه في النفس في لونتوراج ديالو. يعني هذاك الشخص اللي تايق في راسو كيدوز الكونتروتيان يقدر يمشي لبلاصه اخرى تلقاه ما تايقش في راسو. دونك حتى هو بشر بحالك بحالو. وحاول تبدل في راسك. فهمتيني؟ الحاجه اللي كتشوف في راسك انك ما تقدرش ديرها، باغ اكزومبل كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيحملوش ليكسبوزي، وهذه غادي نرجع ليها. بزاف ديال الناس ما كيحملوش ليكسبوزي حيت ما تايقينش في راسهم. كيقول ناري غنوض غنهضر قدام صحابي وكيحشم، وكاين اللي نهار ليكسبوزي كيخوي بصحابو، وكاين اللي ما كيجيش روينه كتنوض. المهم ما خصوش يدوز داك ليكسبوزي والسلام. مع العلم ان ليكسبوزي والله العظيم اللي كيلعب دور كبير، دور كبير في شخصيتك. وكنصحكم الجيل اللي مازال عنده فرصه، اللي غيقرا بروميير اني دوزيام اني، كثروا من لي زيكسبوزي. قال لكم استاذ ديروا اكسبوزي، مرحبا دير اكسبوزي. لانك اصلا فاش كتنوض تهضر كتشرح هذاك الاكسبوزي، كتشرحه للناس اللي في نفس النيفو ديالك، يعني واخا يضحكوا عليك نفس النيفو ديالك. باش فايتينك بوالو كوميم بعدا انت فتيهم في واحد الحاجه، انت كسرتي هذاك الحاجز ديال انك ما قادرش تهضر قدام الاودينس قدام المهم ما عرفتش شنو هي بالعربيه، قدام صحابك اون جينيرال. الا ما قدرتش تهضر قدام ناس في نفس النيفو ديالك، كيفاش غتهضر قدام الناس اللي فايتينك في النيفو، اللي فايتينك في قرايه، اللي فايتينك بزاف ديال الحوايج. طولت عليكم في هذا الفيديو، ولكن كنقول الكلام اللي فري في الصامي. وكل ما دوزتي لي زيكسبوزي بزاف، وكل ما قريتي، حتى القرايه كتلعب دور. لاحظت راسي غير انا كيفاش كنت وكيفاش وليت واحد الشونجمون في شي شكل. الناس اللي كانوا كيعرفوني ايامات الباك فاش كيتلاقاوني دابا كنهضر بواحد الثقه في النفس، ماشي حاس براسي، ولكن المهم كتكون عندك واحد الهيبه. عرفتي فاش كتكون كتقرا وراسك عامر كتكون عندك واحد الهيبه. الدليل، بلا ما نذكر، واحد البرنامج كان تدار في دوزيم فاش جاب واحد الشخصيه اللي كتقرا الكتب بزاف، واحد البنيته صغيره، شو الاسلوب باش هضر معاها. علاش؟ لانه خايف منها، لانها قاريه. وإلا لاحظتوا الاسلوب اللي كيهضر به مع فنان اخرين اللي مستوى ديالهم عادي، كتلقى كيفرطهم قدام الكاميرا وبزاف ديال الحوايج. هذا دليل على ان القرايه كتعطي هيبه. كل ما كان راسك عامر كل ما كتكون تايق في راسك.
وماشي بالضروره تعيق في راسك، لان الثقه في نفسك انت اللي كتبغي ديرها، حيت كاين اللي قاري وتبارك الله راسو عامر ولكن ما تيقش في راسو، كيمشي لونتروتيان راه عنده ما يقول في الدومين، ولكن هذاك البوست اللي غيخدم فيه كيحتاج شي واحد اللي شخصيته قويه، هو كتلقاه كيحشم الوغ ما يصلحش ليه داك البوست، كيترفض. عارف التربيه اللي تربينا فيها ركبوا فينا الخوف لدرجه اننا كنخافوا من اي واحد، ولكن ملي كتبقى تفكر كتقول هذاك اللي غيدوز لي متخوتين حتى هو بشر بحالي بحالو، الخوف من الله. توكل على الله، سير خرج سنطيحتك، دير جبهتك. شحال من واحد كتلقاه ما قاريش ولكن خدام في بوست زويون، علاش؟ لانه جبهته جبهته قاسحه، راسو قاسح، فهمتيني، وجهه قزديره، وهذا هو الفرق. وباغي نعاود لكم ليستوار ديالي في لي زونتروتيان اللي دوزت، واخا نطول عليكم ولكن فيديو فيه الافاده. كنت مشيت باش ندوز اونتروتيان غير في ستاج، الله يخليكم، غير باش ندير ستاج دوز اونتروتيان. المهم دخلت بقيت واقف، قالوا لي اسيفو، جلست، بريزونتيت راسي. سولاتني قالت لي شفتك لاحظتي درتي بزاف ديال لي ستاج بطبيعه الحال اون فرونسي، قلت لي ركزتي بزاف على لي بنك، واش كنتي انتريسي بالدومين بونكير؟ قلت لها جيتي مي ماتنون لا. قالت لي بوركوا؟ قلت لها بحكم الدبلوم الثاني اللي درت وليت انتريسي باي حاجه عندها علاقه بالكونطابيليتي والفيسكاليتي. قلت لي مزيان. قالت لي شنو درتي؟ كنت درت واحد الفورماسيون. قالت لي شنو قريتي عليها؟ بديت كنعاود ليها لي غون شابيتر اللي في ديك الفورماسيون اللي درت. قالت لي مزيان. قالت لي عطيني 3 ديال لي كاليتي و 3 ديال لي ديفو ديالك. لي كاليتي بديت عليها موتيفي، ديناميك، جو بو ريزيستي لو ستريس اكسيتيرا. قالت لي ولي ديفو؟ قلت ليها كنشوف ما عندي حتى شي ديفو. قالت لي ما تقولش لي راك مالك، اي واحد فينا عنده ديفو. بقيت ساكت وكنشوف فيها وكنبتسم. قالت لي شنو كيقولوا عليك صحابك؟ قلت لها صحابي كاملين كيقولوا عليا الله يعمرها دارو. وكانوا 4 ديال البنات اللي دوزوا ليا لونتروتيان كاملين بداو كيضحكوا، وهي تقول لي ما كيقولوش عليك بلا راس قاسح. قلت لها دي فوا وي دي فوا نو. قالت لي نيت ورا وجه قاسح. صافي بديت كنضحك معاهم. صافي وقالوا لي كنشوفوك انك تصلح تستاجي في البوست ديال الفرونت اوفيس في واحد البلاصه، المهم بلا ما نقول سميتها. هاد البلاصه ديال الفرونت اوفيس عندها كونتاكت ديريكت مع الكليين، واش ما عندكش مشكل؟ قلت لي انا ما عندي حتى شي مشكل، والا كان غنحاول نتغلب عليه. قالوا لي سي بون غتبدا معنا النهار فلان فلان. صافي ودوزت كونكور اخر في ستاج اونتروتيان في وزاره الثقافه والاتصال. وسولوني دي كيسيون. اول سؤال قال لي واحد شكون هو لو بير ديال لا كونطابيليتي؟ شفت فيه ابتسمت قلت ليه جي اوكين ايدي، مشيتو للصراحه. قال لي سميتو لوكا باسيولي، حتى باش تكون في راسكم. لوكا باسيولي هو ايطالي. قلت ليه ميرسي بور لانفورماسيون، انا مبتسم. المهم الاسئله اللي جاو من بعد جاوبت عليهم، حصلت في سؤال واحد فيهم قال لي شنو هي لا غولاسيون اونتر لا كونطابيليتي، ديفلوبمون والدبلوماسي. عطيتو ديفينيسيون ديال لا كونطابيليتي ربطتها بالديفلوبمون، انا ضربت عصفورين بحجر واحد، بقات لي الدبلوماسي. قال لي والدبلوماسي؟ قلت ليه جي اوكين ايدي. المهم اونتروتيان داز مزيان، هدرت مزيان. ديجا عاودت لواحد لامي حتى هي تبارك الله عليها، قالت لي لونتروتيان امون افي دوزتي بخير. عرفتي علاش؟ لانك فاش ما عرفتيش السؤال وسولك واحد من موراه جاوبتيه. الفرق اللي كاين هو كاين الناس اللي كيتبلوكا، وكاين الناس اللي ما كيعرفوش الجواب ديال السؤال الاول. كيجي واحد كيطرح ليهم سؤال كيبقاو مشوكين او مبلوكين على السؤال الاول اللي ما جاوبوش، كيبقى عقلهم مازال كيفكر في داك السؤال الاول وكيتشوكا وكيتستريسا، صافي ما كيعرف ما يدير. قالت لي انت لا، انت عقلك خدا وقته فكر جاوبتيه، والحمد لله دازت الامور مزيانه. وحتى دازت السيمانه وواحد الليله بغيت ننعس، عاد ضربت لي في راسي الجواب ديال السؤال اللي سولني خونا شنو هو الرابط اللي كيربط ما بين الكونطابيليتي والديفلوبمون والدبلوماسي. عرفتي وما بغاش يجيني النعاس في هذيك الليله، ما كرهتش نشد مطرقه نضرب بها راسي.